مرحبا مرحبا يعني بالإخوة المشاهدين على الفيسبوك، مرحبا بالإخوة المجموعة زوم في لقاؤنا الأسبوعي. يعني لقاء كل أربعاء على المباشر. الخرائط الذهنية، عروض مع مؤطرين معتمدين من مؤسسة شجرة نون للعلم والحكمة. يعني كالعادة نستضيف ممارس معتمد في الخرائط الذهنية من مؤسسة شجرة نون والحكمة المعتمدة من مؤسسة طوني بلوزان من لندن في الخرائط الذهنية. اليوم نستضيف يعني المؤطرة في البرمجة العصبية السيدة العزيزة. هي ممارسة الخرائط الذهنية ومعتمدة من شجرة نون، مدربة للبرمجة اللغوية العصبية، وهي كذلك يعني مستشارة في التنمية البشرية، مستشارة في الجبايات، ومستشارة في مجموعة من المهارات بخصوص يعني إدارة الأسرة وإدارة الشركات. إذا حتى لا نطيل عليكم سنترك الكلمة إلى الفاضلة والأخت والغالية العزيزة عزيزة لتقدم لنا إن شاء الله مداخلتها في حدود ما بين ربع ساعة إلى 17 دقيقة، وبعدها إن شاء الله إن كانت من أسئلة تصفح الفيسبوك ويتم الإجابة عليها في لقاءات أخرى. فلتتفضل السيدة الفاضلة والمؤطرة الكوتش عزيزة. Alors bonsoir, shukran. Dans un premier lieu, j'aimerais bien remercier mes chers formateurs, Monsieur Eish et Monsieur Idrissi, pour la qualité de l'encadrement, un encadrement qui est permanent, bien sûr. Donc, je suis très motivée pour commencer le show d'aujourd'hui. Lâche pour éveiller la curiosité des participants. واحد لو سوجي اللي un petit peu qui بان شي bon compliqué et surtout les étudiants. Donc je voudrais vous demander de m'écouter et me regarder parce que aujourd'hui la fiscalité et le mind mapping غادي تشوفوهم بواحد الشكل اللي هو très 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 facile et j'aimerais bien que mes étudiants حتى هما يكونوا حاضرين parce que غادي نهضر على la fiscalité بواحد الطريقه اللي مختصره جدا وسهله جدا. واللي عاوني في هذا الشيء هو داك لوتي ماجيك اللي هو le mind mapping. Donc premièrement si vous me permettez si Anwar, si vous pouvez me présenter le mind map هكا في l'écran comme ça باش نبدا une petite introduction. Très bien. Donc, قبل ما نهضروا على la fiscalité وقبل ما نهضروا على l'impôt, la différence ما بينه وما بين la taxe, شنو هما هاد القوانين اللي كنخدموا بهم في la fiscalité, شنو هما les outils ولا les méthodes اللي كنحسبوا بهم l'impôt. غادي نبغي نبدا بشنو هو le budget de l'État. Le budget de l'État, comme définition, c'est un document bien sûr qui retrace l'ensemble des recettes et dépenses publiques. شنو هما les recettes? Parmi les recettes, كنلقاو des recettes ordinaires et des recettes extraordinaires. Les recettes ordinaires, bien sûr كيف ما كتعرفوا مني كتشريو شي حاجه ضروري كتخلصوا عليها لا TVA. C'est un impôt indirect. هذا لو كونسوماتور ضروري كيخلص لنا لا TVA كو سوا كنتو في كافي ولا شريتو ان برودوي. دونك هاد القضيه معروفه. دونك لامبو اللي كنخلصوه وكيخلصوه بيان سور لي زونتربريز ولا لي بيرسون مورال. هنا كنهضروا على لامبو سور لي سوسيتي. اي كاين نوتر امبو اللي هو اوردينار وعادي وكيعرفوا كلشي اللي هو ليير. فاي موظف فينا ولا اي سالاري عادي كيتحسب له واحد لامبو على لو سالير ديالو. بالنسبه لي زامبو اللي هما اكسترا اوردينير كنلقاو لي دون اللي كتعطي واحد الدوله لدوله اخرى سون كونتربارتي. اي بيان سور كاينين لي زانتيغي اللي كتاخذهم مثلا اي دوله على ان كريدي اللي كتاخذو من عند نوتر بيي. هادو لي روسيت كاينين اوردينير و اكسترا اوردينير. بالنسبه لي ديبونس
لي ديبونس هما النفقات اللي كتخسر الدوله. بيان سور ما غاديش تجمع دي غوسيت الا وغادي دير بهم دي طرافو واحد اخرين، من بينهم لي انفراستركتور، لي زوبيتو، لي زيكول، يعني بزاف د الحويجات اللي كيستافدوا منهم لي سيتويان. داكشي علاش كيخلصوا لامبو. دونك لو بودجي د ليتا كيتكون منها جوج الحويجات، لي غوسيت et les dépenses. بالنسبة لهاد البودجي اللي هو بودجي très intéressant ومزيان أنا نفهموا لي ديتاي ديالو، غنقولوا ولا غنطرح واحد لا كيسيون: شنو هو هاد النظام اللي غنقولوا كينظم لينا هاد الضرائب ولا هاد لي زامبو هادو. دونك النظام اللي كينظم لنا لامبو هو لا فيسكاليتي اون جينيرال. Donc, la fiscalité, la brina dire une introduction très bref. Rangulo, la discipline qui régit les relations financières entre l'État, ودابا هضرنا دابا شويه على البودجي ديالها entre l'État et les contribuables. شكون هما هاد لي contribuables؟ هما لي سيتويان العاديين، هما داك الناس اللي كيخلصوا لا تي في ا، لياس، ليير. هادوك هما لي contribuables اللي كنعتبروهم ملزمين انهم يخلصوا الضرائب للإيطا à travers un ensemble ou un nombre de prélèvements fiscaux. لكل prélèvement عنده une date précise ou عنده un calcul précis اللي كيتحسب به كندفعوه للدولة par la suite في الآخر ديال العام. من بعد ما عرفنا شنو هي لا فيسكاليتي، شنو هما لي فونكسيون ديالها. عندها 3 فونكسيون. كاينه الاولى هي واحد لا فونكسيون اللي هي فينانسيير، اي بيان سور اون فونكسيون ايكونوميك اي اون فونكسيون سوسيال. بالنسبه لا فونكسيون فينانسيير، هنا كنقولوا بان la fiscalité permet à l'État d'avoir des ressources afin de financer les dépenses publiques. Donc كيف ما قلت ليتا باش غادي تبني لها لي زوبيتو لي زيكول اكسيتيرا ضروري كيخصها دي ريسورس، ولا كوليكت ديال هاد لي ريسورس كتجي من هاد لي زامبو اللي كنجمعوا من عند لي كونتريبيوابل. لا فونكسيون الثانيه اللي هي ايكونوميك. Bien sûr, la fiscalité permet à l'État d'améliorer et modifier les conditions de la vie économique. وهذا الشيء كيفاش؟ عن طريق خلق الشركات، الاستثمارات. bien sûr كيكونوا des conventions avec d'autres pays. هنا باش كنشجعوا المستثمرين سواء كانوا هنايا في المغرب ولا خارج البلاد انهم يخلقوا شركات ديالهم، وهنا كيولي واحد الانتعاش اقتصادي. La fonction الثالثة هي une fonction sociale. Donc, la fiscalité toujours permet à l'État de redistribuer les ressources دائما ou les revenus afin de réduire les inégalités sociales. كيفاش؟ عن طريق خلق فرص العمل. يعني كنخلصوا لامبو مي كنخلقوا به مقاولات، كندعموا به مجموعه من الشركات كيتعطاو دي زيكزونيراسيون ولا اعفاءات باش كنخليو داك لا فونكسيون سوسيال كتبان لنا، وكان اكيد اننا كنحلوا بها واحد ولا بزاف ديال الازمات اللي كتكون عندنا في المجتمع ديالنا. دونك هاد لا فيسكاليتي اون جينيرال ما غاديش يمكن نخدموا بها غير هكاك، مي كاين ان دروا فيسكال اللي كي كنقولوا كيعطينا لي ريغل اللي غادي نمشيو بهم. دونك هاد لو دروا فيسكال بيان سور هو مجموعه د لي ريغل، ما كايناش ريغل ولا جوج لان لي زامبو كثارين، كيفصلنا كل امبو وشنو هما لي ريغل اللي غادي نخدموا بهم، حيت ما يمكنش نخدموا الياتوارمون. اي دونك هاد لو دروا فيسكال لو رول ديالو de permettre aux personnes physiques ou morales de participer au financement de l'État à travers
l'impôt اللي هو un prélèvement obligatoire parce que c'est l'imposition. Lorsqu'on dit impôt, c'est quelque chose qui est imposé. Et à part l'impôt, كاين حتى les taxes et je vais vous expliquer la différence بيناتهم. كيف ما قلت لكم هذا لو دروا فيسكال هو اللي كيعطينا لي ريغل باش غادي نحسبوا لامبو. ومنين كيجينا هذا لو دروا فيسكال لي سورس ديالو هما بزاف ومتعددين وكيخصنا باش نحسبوا كوريكتومون ولا باش نعرفوا لي بيرسون اللي هما اكزونيري لي بيرسون اللي هما امبوزي لا باز امبوزابل ديالهم بلوتو ديالهم بلا باز دو كالكول. كاينين دي سورس اللي هما مختلفين. من بين هاد لي سورس كاين لا كونستيتيوشن اللي هو الدستور. من هنا كنجيبوا لا لوا ديال لا فيسكاليتي وسي كاين لو بارلمون باسكو لا لوا دو فينانس كدوز في البرلمان وكاينين بزاف ديال العوامل اللي كناخذوهم اون كونسيديراسيون قبل ما نديروا لا لوا دو فينانس. اي كاينين دي تري اي لي زاكور انترناسيونال اتفاقيات الدوليه حيت ما يمكنش نحسبوا ان امبو اللي كيف ما قلنا هو كيتحسب على لي سوسيتي على لي بيرسون فيزيك. ما يمكنش ما يكونوش اتفاقيات دوليه لان اون دي étrangers وسي حتى لي بيرسون فيزيك ماروكان حتى هما كيخرجوا على برا. دونك يا دي شوز اللي كتحط في هذا لو دروا فيسكال باش كتجيري هاد لي ريلاسيون. وسي كاينه لا دوكترين et bien sûr la doctrine c'est العقيدة et bien sûr la jurisprudence الفقه. ومن بعدها كاين les décrets les arrêtés. هادو سي دي دوكيومون اللي هما مهمين بزاف. الأحكام والمراسيم وقانون صادر عن السلطة. واخرهم واللي يعني هو لو دوكيومون كيف ما غنقولوا ساكري اللي ما يمكنش ان فيسكاليست ما يكونش عنده سي لا لوا فيسكال لو كود جينيرال دي زامبو. Donc, le budget de l'État, c'est la recette et les dépenses. شنو اللي كيجري لنا هاد لا recette et la dépense c'est la fiscalité. شنو هي la fiscalité c'est واحد الماده اللي هي كتجرى بلو دروا فيسكال. هاد لو دروا فيسكال منين جايين لي سورس ديالو حنا ذكرناهم تو تالور. اي بيان سور قبل ما نعرفوا كيفاش كيتكالكولاو لي زامبو بيان سور ماشي اون ديتاي مي غير اون جينيرال بور افوار اون ايدي. غادي نحاول نهضر لكم على لا ديفيرونس ما بين 3 مو اللي صراحه كيجيونا كيتشابهوا ولكن كاينه اون غراند ديفيرونس. لا ديفيرونس entre la taxe, la redevance et la parafiscalité. Donc la taxe هي un prélèvement obligatoire. يعني toujours l'impôt ولا la taxe راه ما عندكش لو شوا. مني كتمشي كتاخذ واحد لا فاكتور اوتوماتيكمون تتلقى لا تاكس ولا لامبو تتلقاه انكلو. مني باغ اكزومبل كتستافد من ان سيرفيس ضروري كتلقى فيه لامبو. يعني ضروري كاينه لا كونتر بارتي. يعني مني كنخلص انا الدوله ضروري عندي لا كونتر بارتي كو سوا ان سيرفيس كو سوا ان برودوي اي يا دي تاكس ديريكت اي انديريكت. من بين لي تاكس ولا لي سيرفيس اللي كنستافدوا منهم باغ اكزومبل لي بيرسون فيزيك. اي دايوغ هاد لا تاكس كيخلصها كلشي على وديت واحد الخدمه كتقدمها ليطا هي لا تاكس دي سيرفيس كومونو. دونك ليطا كتعطيك ان سيرفيس مي اون كونتر بارتي كتخلص عليه على حساب لو كارتي فاش نتايا على حساب لا كونسوماسيون ديالك. Aussi, la redevance, c'est une taxe liée à un prélèvement obligatoire. Les taxes كاملين ما عندكش فيهم le choix. Et bien sûr, la contrepartie, il y a l'utilisation d'un service public بحال l'utilisation ديال الماء ديال الضوء l'audiovisuel يعني
وشحال ما كانت لا كونسوماسيون ديالك، شحال ما كان البلاصه فاش انت يعني، وحتى لي كونديسيون ديالك عليها كتحسب لامبو اللي غادي تخلص. بالنسبه لا بارافيسكاليتي سي توجور واحد لا تاكس ولا ان بريليفمون. باغ اكزومبل بحال لي فونكسيونير ولا لي سالاريي اون جينيرال كتقطع لهم واحد لا تاكس، كو سوا على لا فورماسيون بروفيسيونيل او لا سي ان اس اس لا كنوبس. دونك توجور لا تاكس اللي كتخلص عندك عليها اون كونتربارتي اللي كتعطاك من ليطا. دونك من بعد ما عرفنا لا ديفيرونس ما بين هاد لي مو تكنيك وكنستعملوهم بزاف في لا فيسكاليتي، غادي نشوفوا لا تكنيك فيسكال. هي الي ما غنقولش كومبليكي، مي الي ان بتي بو محتاجه بلوس دو طون، يعني ماشي ما تقدرش تهضر عليها بغيفمون، وكتهضر على لي ديتاي ديال لو كالكول ولا ديال لا سبيسيفيسيتي ديال كل امبو. اول حاجه بعدا كنكونوا كنعرفوا هي لو شون دابليكاسيون. لو شون دابليكاسيون selon le code général des impôts qui présente non les personnes imposables, les personnes exonérées. Donc il y a des spécificités elle حسب كل société ou la personne physique. Donc كيعطينا le code général des impôts هاد les détails. من بعد le champ d'application كاينه la base imposable. شنو هي la base imposable؟ هو le montant sur lequel je vais calculer ou appliquer un taux pour savoir à la fin l'impôt. Donc من بعد ما كنعرف le champ d'application كيخصني ضروري نعرف لا باز امبوزابل. لا باز امبوزابل هي داك لو مونطون. الا كنت في سوسيتي غادي يكون عندي داك لو مونطون اللي غادي نضرب في ان طو، ومن بعد غادي جو في بايي لامبو l'administration des impôts. Donc c'est des calculs à faire. Et troisième chose c'est le barème. Le barème qui est différent على حسب كل كا بوحدو. يكون عندنا le montant imposable كنضربو في لو طو qui se trouve au barème. C'est un barème اللي كيكون ديجا تفوتا في la loi de finance. La loi de finance bien sûr اللي هي كتغير كل عام على حسب المستجدات الاقتصاديه والاجتماعيه، من بعد بزاف ديال المشاورات في البرلمان. Et آخر étape هي le recouvrement. هذا le recouvrement bien sûr كيكون في l'administration des impôts. C'est le montant à payer. من بعد le calcul اللي كيدير le comptable ومن بعد منه كيجي le contrôle ديال l'inspecteur des impôts pour redresser ou là pour faire des ماشي des commentaires mais pour vérifier l'impôt qu'il va payer مثلا هاد la société ou هاد la personne physique. Donc en bref, la fiscalité, c'est un sujet très, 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 très vague et محتاج plus de temps pour vraiment pour avoir des détails. Donc, j'ai essayé aujourd'hui, غير نهضر هكا en général. Elle a quelques définitions ولا غير une petite présentation. Elle هاد la matière fiscale اللي هي كتهم كاع الناس. دونك فوالا جيسبر كو ما فاتش الوقت اللي مسموح لي به، ساشون بلي هذا الموضوع يعني نقدروا نديروا فيه ساعه ولا ساعتين pour bien expliquer. Mais vu أنا خاصني نكون bref, donc j'ai essayé d'un petit peu résumer le savoir اللي كنخدموا به chaque jour. Et voilà, merci beaucoup. شكرا جزيلا العزيزة. فريمون الموضوع هو شاسع واسع، فيه مراجع كبيرة ومتخصصة يعني جدا. وتنذكر الخريطة الذهنية ديالك الأولى اللي كنتي طبقتيها على الدومين ديالك، كيفاش كانت خريطة كبيرة، اوراق ديال اطروا ملاصقين حدا بعضياتهم، كيفاش سوجي كبير يعني هو بحر شاسع
ولكن هادو دي نوسيون دو باز اللي تسمح لي نيل بوغ الجبايات ياخذوا عليهم فكره. وتنشكرك لانه الانسان اللي تيميتريزي فعلا المجال ديالو تيستطيع يبسطو للمستمعين، وانا استفدت معك في كثير من الامور، وفهمنا حتى لو سونس ديال كل سميه، يعني كيفاش انها امبوزي، وكثير من المعلومات اللي كانت مثيره وجديده بالنسبه للانسان اللي خارج هذا المجال. كذلك بالنسبه للانسان اللي هو طالب في هذا المجال، اكيد يعني عن طريق الخرائط الذهنيه غادي يكتشف واحد الطريقه باش تنظم المعلومات، يولي تيفرق لي دومين، يولي كل دومين عنده واضح في الذاكره وسهل التذكر، وسيرتو انه تيكون تيتعامل بالارقام، بمعنى انه تيتعامل بالدماغ الايسر بشكل اكثر. فغادي يكتشف نفسه بالخرائط الذهنيه انه يستطيع يربط بين الخرائط ديالك فاش قدمتي العرض ديالك، يعني كنتي بواحد الشكل جمع بين يعني انه منظم جدا وبين انه جميل وفيه عده الوان. تنشكرك بزاف لاله عزيزه العزيزه، وتندوزو الان لسيدي انور يعيش، المؤطر الدولي المعتمد مؤسسه طوني بوزان في الخرائط الذهنيه، والممارس لفنون الايكيدو، والفنان والممثل، يعني شريك في مجموعه شركات بما فيهم يعني السكسيس، التصدير والاستيراد والاستشارات يعني التجاريه، مستشار مجموعه الشركات، يعني كذلك مؤطر في البرمجه العصبيه، وفي ممارس للسوجوك الكوري، الرايكي الياباني، والبرانيك هيلينغ. سيدي انوار، يعني في اطار الكلمه ديالك ديال الاسبوعيه بخصوص الخرائط الذهنيه والجبايات، شنو تقدم لنا اليوم؟ مرحبا، شكرا بزاف سيدي ربيع على التقديم هذا الرائع. الله يحفظك. شكرا عزيزه، زعما تبارك الله عليك الاستاذه العزيزه، لانها قدمت لنا واحد الموضوع اللي هو تقني. سي ان سوجي تري تري تكنيك لا فيسكاليتي، سورتو في هذا الدومين هذا كي سي فريمون تري تري تكنيك، وحاولت بسطاتو اترافيغ الخرائط الذهنيه. دونك بزاف ديال الاشخاص وبزاف ديال الافراد غادي يقدروا يفهموا لا ناتور دو لا فيسكاليتي و بريف ديفينيسيون دو لا فيسكاليتي. بحق انا ماشي متخصص في الفيسكاليتي ميم اون تيرم، حتى اون تيرم فينانسيي ولا ايكونوميك ولا بوليتيك، مي متخصص في الخرائط الذهنيه، وخدمت مع ناس اللي خدموا في الفيسكاليتي واللي ديجا خدامين في دي كابيني ديكسبير كونتابل ولا دي فيسكاليست اللي في حق لا ناتور ولا لاناليز فيسكال ولا لاناليز فينانسيير اللي هي تتعاملوا بها يوميا. وبارمي لي بروبليماتيك اللي دائما تنحس بها وتنشوف بها بعض الافراد وخاصه الاصدقاء ديالي في كابيني ديكسبيرتيز كونطابل، هو ملي توصل لواحد لا دات باغ اكزومبل فان مارس، ولا ملي تيخرج لا لوا دو فينونس، ولا ملي تيجيو بزاف دي زونتربريز تيبغيو يخرجوا الضرائب ديالهم، يخرجوا لو بيلون ديالهم، تيكون واحد لا ناتور دو ستريس، واحد لا بريسيون، تكون اوسي واحد الجهد في حقيقه تنشوفهم، واحد الجهد واخا تيكونوا ديجا بداو الخدمه على لافونس، مي تيكون واحد الجهد تيبقى دي نوي بلونش، يبقاو بزاف د الامور تعيشوها في مده اسابيع ولا بعض المرات مده اشهر. وهذه سي لاحظتها متشاركه في جميع الافراد اللي خدامين في لا فيسكاليتي، حيت سي ان سوجي تري تكنيك. بحال تنقولوا سي بحال اللي قالت عزيزه وبحال التعريف في الفيسكاليتي، سون دي لوا دي ريغل. C'est des pratiques que l'État impose, ou c'est des lois que l'État مع البرلمان وفي لا لوا دو فينونس ريجي. ومتى نقولوا دي ريغل ولا دي لوا، سي بحال اللي قلتوا الاستاذ ربيع، عندها علاقه بالجانب الايسر من الدماغ. وهذه القضيه هذه عندنا في الخرائط الذهنيه تنتبازوا عليها بزاف، الجانب الايمن والجانب الايسر من الدماغ. انه ان شاء الله الناس اللي يتشاركوا معنا في لي فورماسيون دو مايند مابين غادي يفهموا اكثر علاش تنتبازوا على هذا الجانب هذا، حيت لا سورس ديال المايند مابين جاي من هذا الجانب هذا. فاغلبيه ديال الافراد اللي خدامين في لا فيسكاليتي ولا التفكير تيكون غالب عليه الجانب الايسر، ولا كان التفكير غالب عليه الجانب الايسر هو الجانب ديال الاناليز ديال لو نومبر ديال لي ريغل، تيكون واحد à 80% واحد لا سورشارج دانفورماسيون غادي وتتزاد. معناتها اشاك فوا هو تيانيزا شاك فوا لا سورشارج تتزاد. هذا الناتج من بزاف د الحوايج، ناتج بانه ما كايناش اون اورغانيزاسيون ديال 360 دوغري ديال لانفورماسيون فيسكال. ناتج اوسي بانه لورغانيزاسيون دو ترافاي دي تاش ما تتكونش موجده على لافونس. بزاف د الامور اللي كنا ديسكوتيتهم مع بزاف ديال الاصدقاء وحاولت نعطيهم دي حلول عن طريق الخرائط الذهنيه. باغمي الحلول بيان سور بحال اللي قالت عزيزه، كاينين بزاف لي رول
la fiscalité, ce soit le rôle économique ou le rôle sociétal ou le rôle même politique ou le même rôle financier. هاد لي رول هادو كل فرد من الافراد اللي تيكونوا مهتمين بلا فيسكاليتي ولا لوا دي فينونس تيكون عندهم واحد الدور في هذه المساله هذه. بالنسبه للناس اللي خدامين باغ اكزومبل في الكابيني ديال ليكسبرتيز كونطابل، علاش مهمه بالنسبه لهم الخرائط الذهنيه؟ لان الخرائط الذهنيه il permet d'organiser les mesures fiscales. هذه اول حاجه، d'avoir واحد لا فيزيون ديال 360 دوغري على لي ميزور فيسكال. وانا جو سي تري بيان باش خدمت مع بعض الاصدقاء في هذا لو سونس هذا، بان لي كاينين دي ميزور بعض المرات ملي تيجي اون لوا دو فينونس تلقى دي سونتين دو ميزور تحطوا ولا دي فانتين دو ميزور كي اون تي موديفيي. هاد لي فانتين دو ميزور بور كي سوا ابليكي زعما في الحياه لا اونتر دي غيمي في الحياه اليوميه ديال ان فيسكاليست، خاصو au moins une vision de 360 degrés. Une production, un mind mapping pour organiser et schématiser, par exemple, les mesures fiscales est une nécessité pour هذيك l'année. Par exemple, خرج la loi de finances 2021. وما أدراك ما loi de finances à travers beaucoup de détails. Par exemple, fait beaucoup de mesures. Avec mesures, c'est nécessaire pour un fiscaliste. Par chaque fiscaliste, il a sa propre, chacun a sa propre manière d'organiser, de schématiser l'information qui est adaptée à son cerveau. Pour schématiser les mesures fiscales à travers le mind mapping, ça veut dire l'idée principale et par la suite faire quelques mesures et l'analyse sur chaque mesure, il lui permet d'avoir une analyse financière, une intelligence, pas une analyse financière, mais plutôt une intelligence financière, une intelligence de fiscalité vis-à-vis de ses clients. Que ce soit un fiscaliste dans une société, parce que l'objectif, c'est de payer les impôts, mais aussi l'objectif d'avoir une intelligence, d'avoir des recours pour optimiser les impôts, pourquoi pas d'utiliser bien sûr légalement les impôts à travers beaucoup de solutions. Le mind mapping il est très très important à travers une forme de brainstorming qui est essentielle pour l'entité financière ou l'entité de la fiscalité ou qui titlent une analyse vraiment fiscale, une analyse financière. Certains clients pour certains experts comptables, donc il doit avoir des solutions des fois créatives mais basées sur des mesures qui existent déjà ou basées pourquoi pas vers de la jurisprudence qui existe déjà. Donc le موضوع هذا il est très important. Le mind mapping il est très utilisé surtout par les fiscalistes et les financiers en général. Bien sûr, ces deux termes, fiscaliste financier, c'est deux volets très différents, mais des fois تلقى un financier a des connaissances sur la fiscalité ou peut-être c'est obligé entre guillemets c'est obligatoire d'avoir des connaissances, mais même un fiscaliste c'est vice versa, تلقى عنده des vraies connaissances sur les finances. D'ailleurs ce sont des deux sujets عندهم une relation sine qua non. Donc في هذا le sens هذا كما قلت لكم l'intelligence financière elle est très très importante et le mind mapping aide les fiscalistes à produire des idées innovatrices qui permettent de vraiment de répondre à un besoin des clients. وهنايا رجع للقضيه ديال la loi de finances ديال 2021 ولا 2020 ولا بحال هكذاك، رجع في لاسبي بوليتيك ولا لاسبي ايكونوميك، حتى لي فيسكاليتي مهمه بالنسبه للافراد. ذكرت الشركات وانما مهمه بالنسبه للافراد. في حقيقه الامر الافراد باش مهمه حيت بزاف الافراد تيخلصوا لي زامبو ديالهم، سواء تلقى دي زونتربرونور خصهم اوسي اون فيزيون، واحد فيزيون ديال 360 درجه اللي غادي تسمح لهم يشوفوا شنو هي لا فيسكال، شنو هما لي زامبو اللي غادي يخلصوهم. اوسي بالنسبه للافراد ملي تيخرج اون لوا دو فينونس خاص لا كومونيكاسيون ديال هاد لا دو فينونس تكون اون كومونيكاسيون فيابل، تكون اون كومونيكاسيون تري كرياتيف. دي فوا اون في اون كومونيكاسيون جو سي با pour plusieurs raisons. ما غاديش ندخل في le sujet un peu politique et sociétal، ما غاديش ندخل فيه. مي لا كومونيكاسيون ديال هاد الفينونس تتكون بعض المرات فيها بزاف ديال الثغرات ما بيناش، تتخلي بزاف ديال الافراد ما غاديش يشوفوا راسهم، ما غاديش يبانوا اكثر، ما غاديش يفهموا طريقه باش لا فيسكاليتي خرجات، وتيخليهم تكون واحد التشتت حيت بزاف ديال لي ميزور بزاف ديال لانفورماسيون. دونك المايند مابين il aide à l'organisation ديال هاد لانفورماسيون، il aide à avoir une vision. دائما تنعاود هاد القضيه ديال vision de 360 degrés، mais plus que ça il aide à sortir des mesures créatives qui vont vous permettre de mieux cibler l'objectif. وهنا تنقول بان كيفاش
un fiscaliste يخرج من la nature de la surcharge d'information vers une nature plus souple, vers une nature en relation avec la créativité, en relation avec aussi l'état mental qui est équilibré. ما بين الجانب الأيمن والجانب الأيسر. هذا c'est un sujet, je ne vais pas aborder le sujet de la fiscalité, même si je m'intéresse à le sujet هذا, mais c'est un sujet très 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 technique. ما غاديش نبورديه حيت جو سي كاينين عندي بزاف ديال الاصدقاء غيسمعوني تنهضر على لا فيسكاليتي غادي ومنا ميم دي فورماتور كي بحال عزيزه ولا كي بحال Chouaib, ce sont des formateurs, ils connaissent très très bien la nature de la fiscalité ou la nature technique de la fiscalité. Je ne vais pas rentrer dedans parce que c'est un sujet, c'est un labyrinthe, mais le mind mapping, il est très important. D'ailleurs, beaucoup de nos étudiants, beaucoup de nos partenaires, ils ont essayé, on a fait des formations pour des experts comptables faits de leçon SADA qui leur a aidé, mais l'objectif, c'est de diminuer avec la surcharge d'informations parce que la charge du travail, il est énorme. Je sais le métier d'un fiscaliste, ce n'est pas un métier simple. C'est un métier qui est passionnant, certes, mais qui n'est pas simple du tout et exige des outils comme le mind mapping pour mieux organiser l'information. Voilà, juste une petite partie par rapport à ce sujet. Bien sûr, les personnes qui veulent faire des formations, là, c'est ouvert à travers Trinoon. On va lancer beaucoup de formations, peut-être des formations chaque mois sur le mind mapping qui vont vous permettre de mieux cerner les informations, de mieux comprendre et même de mieux présenter la fiscalité comme a fait Aziza, d'une façon créative, d'une façon fiable et d'une façon organique. Et de la façon dont il va toucher le mustamirin et aussi va toucher, غادي schématiser l'information وغادي تكون عندك ذاكره pourquoi pas ذاكره خارقه اللي تسمح لك تميز في الخدمه ديالك. Merci beaucoup et voilà سيدي ربيع. سيدي ربيع. الو ربيع. ربيع. شكرا جزيلا سي عبد فعلا بما استقررت بين الخليق ديال الدكتور شعيب وكذلك ممكن يضاف لهم عادل فنان ان شاء الله في المستقبل وشيماء ممكن يوجدوا لنا واحد الماده رابطه بين الخرائط الذهنيه وتقدم اوطونكو دي فورماسيون للطلبه ديال هذا المجال لانهم فعلا تيعانيوا وكان اكد عليه الدكتور شعيب. كذلك الاستاذه عزيزه يعني حضرت مجموعه في الجامعات ودارت جوله في المغرب، زارت مجموعه من المناطق تشرح فيها وتتبسط فيها هذا الدور باش المواطن يولي بسيط. والخرائط الذهنيه عرفنا كيفاش انها تتبسط المعلومات، انها سيرتو ذوك المعلومات الدقيقه اللي تكون تحتاج الديمو تكنيك اللي تكون صعيبه بالنسبه للمواطن العادي اللي هذاك خارج المجال العادو انه يعرفها. فالخرائط الذهنيه غادي تساعد انها تبسط هذه المعلومات تفهمها للناس بطريقه اكثر يعني وضوح، لان تعرفوا كثير من المستثمرين ماشي بالضروره تيكون قاري هذا الجانب، يعني يقدر يكون فلاح، يقدر يكون صناعي، يقدر يكون مدير شركه، ولكن ما درسش هذا الجانب، ولكن تيخصو يوعى. احيانا ملي تيوعى بهذه الامور ولا المنظومه كيفاش دايره تيعرف ما له وما عليه، وهذه تفتح له واحد الليونه في التعامل مع المؤسسات، مع الدوله، مع المشاريع اللي تنطلق فيها. اذا تنشكرك بزاف سيدي انوار على المداخله ديالك، تنشكر العزيزه على المداخله ديالها وعلى الوقت ديالها اللي عطات المؤسسه. وان شاء الله كما كل اسبوع غادي يكون عندنا لقاء يوم الاربعاء متجدد في 9 ليلا ان شاء الله في موضوع جديد الخرائط الذهنيه. فيا ترى ما هو الموضوع القادم؟ اذا نخليو الاخوه ديالنا المتابعين في الفيسبوك ان شاء الله يقترحوا المواضيع. لدينا يعني مداخلات اخرى الاسابيع القادمه مبرمجه ان شاء الله ضمن المجموعه. نتمنوا ان شاء الله تثبتوا الاراء ديالكم وتخليوها لنا في الصفحه ديالنا في الفيسبوك مؤسسه شجره ترينون. وادعو الاعضاء والممارسين مختلف ربوع المملكه لالتحاق يعني الاجتماع اللي تيكون مباشره في زوم بعد هذا اللقاء ديال الفيسبوك. اذا الممارسين المعتمدين في الخرائط الذهنيه يعني مدعوين الان للدخول يعني الاسمام الحوار حول هذا الموضوع الخرائط الذهنيه والجبايات. المشاهدين ديالنا في الفيسبوك شكرا جزيلا، تنشكركم على المتابعه ديالكم، تنشكركم على البارطاج، تنشكركم ايضا على اقتراح المواضيع. سيرتو عندي في الصفحه في الخاص ان شاء الله غادي ناخذها بعين الاعتبار وغادي يجي مؤطر اللي هذاك هو المجال ديالو غيهضر فيه، سواء اللي طلبته في مجال الرياضه او في مجال الفن بما فيها السيناريو نظرا للدقه ديالو، وانه تيجمع فعلا بين امكانيه الدماغ الايمن والدماغ الايسر. جميع المجالات يمكن لها تكون
داخل الخرائط الذهنيه. وكما تنشوفوا كل مره تيكون عندنا كوتش، وان كان تنحاصروا بالوقت، فبالتالي تعطينا غير دي نوسيون دو باز. اما التكوين في هذا المجال او المحاضره غادي تكون ان شاء الله ضمن الملتقى اللي غادي نديروه وطني ان شاء الله، مؤتمر فيه 3 ايام خاص يعني بالممارسين ديال الخرائط الذهنيه من مختلف المجالات، يعني سواء في منظومات الجبايات او في الرياضه او في الفن او حتى في الطب او في المهن الشبه الطبيه او في الاقتصاد. مجموعه من المجالات ان شاء الله غادي يكون عندنا مؤتمر غادي نبينوا فيه كيفاش ان العقل يعني لابد ان يكون حاضرا، يعني كيف نتعلم بوعي، كيف نسجل المعلومات بسهوله، كيف نتذكرها بطريقه اسهل، يعني باش الانسان يتجاوز مرحله راني كبرت ولا كثرت المعلومات ولا تشتتني. اذا ان شاء الله اللي نمضي سويا في هذه المسيره ديال استعمل عقلك بطريقه جيده، استخدم عقلك بطريقه ذكيه، يعني حتى تربح حياتك. استخدم عقلك جيدا تربح يعني حياه بجوده عاليه. اذا شكرا لكم والى اللقاء ان شاء الله الاسبوع القادم في موضوع متجدد. السلام عليكم. لا ماشي هادي.